سلام. غادي نحضروا دي طاقطولات ديال الحامض. غادي نحتاج 200 غرام ديال البسكوي، وغادي ندير لها بيضه وندير لها 50 غرام ديال الزبده ونخلط. كناخذ دي ميني مول صغيورين وغادي نبقى ندير فيهم بسكوي ونستفهم مزيان من الجناب. وغناخذ دي مول كبر منهم شي شويه. نسخن الفرن على درجه حراره 200 وغادي ندير فيه هاد لي مول مده ديال ما بين 10 دقائق حتى ربع ساعه. هما كيطيبوا كنديمو ليهم ونخليهم يبردوا. ندوز نصايب الكريمه. كناخذ العصير ديال الحامضه وكنديرو يطيب في حمام مريم. كناخذ 3 ديال البيضات وغادي نخفقهم مع 100 غرام ديال السكر. حتى كيطلعوا كيولي الشكل ديالهم كريمي. كنرجع الحامض غنزيد فيه 50 غرام الزبده ونخليها تذوب ونزيد ليه البيض والسكر اللي خفقت ونبدا نحرك حتى كيتقال هاد الخليط مزيان. من بعد ما كيتقال كنشدو كنعمر به لي طاقطوليت الكبار. بالنسبه للصغار كناخذ ما تبقى من الكريمه وغنزيد لها 2 معالق كبار ديال الجبن وغادي نخفقهم على اساس يوليو باردين في مره. غادي نزيد لهم كاس صغير ديال لا كريم ديال الخفق ونخفق عاود مزيان حتى كتطلع الكريمه مزيان. وكنديرها في بوشادوي وكنعمر بها لي طاقطوليت الصغيورين. كنزين بلو بيري. نتوما عندكم اختيار زينوا باللي بغيتو لي طاقطوليت بجوج. غادي ندير شويه ديال القشور د الحامض من الفوق. بالنسبه للكبار غادي ندير بحال هكا كريمه من الفوق. غادي ناخذ شوكولاط بيض غندوبو غادي نديرو في ورق الطهي نستفو بحال هكا مزيان وغادي نخليه يبدا يبرد غير شي شويه. اون فوا يبدا يبرد غادي نقطع بحال هكا بهاد المول قطع بنفس لا فورم ديالو وفاش كينشف مزيان كنحيدهم وكنبدا هكا نزينهم باللون الذهبي من الفوق وبهم غادي نزوق هاد لي طاقطوليت شويه متوسطين. نعاود العمليه بالنسبه ليهم كاملين وبالصحه والراحه.